وقال ربكم ادعوني استجب لكم وقال ربكم ادعوني استجب لكم ادعوني استجب لكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو لا إله إلا هو لا إله إلا هو فأنى تؤفكون كذلك يؤفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات ذلكم الله ربكم فتبارك الله فتبارك الله رب العالمين هو الحي لا إله إلا هو لا إله إلا هو فادعوه لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين الحمد لله رب العالمين.